وينو رافائيل؟ ما تذكرنيش، ما تذكرني باللي كان بينك وبيني. انا قلت له في زيح بين المزح والجد، سمعت؟ في زيح واحد. انا قلت له بال backstage كان واقف انا ورافائيل ونسيم، اذا كان اذا بفل نسيم بنعمل 3 ايام حداد رسمي انه ما بتعملوا sport. اذا بفل رافائيل بضلنا عادي. انا بحس كنتوا حاكيين العكس. والله زبطت زبطت. هو هي طلب من رافائيل. طلب من رافائيل، ميرسي رافائيل. يلا للنص touch، you go back، بترجعوا لهون touch، بترجعوا لورا، بترجعوا لهون touch، بترجعوا لورا top. فكرت حنان تزعل تطلع. okay في مشكلة. بعد عندك مرة مروان، لأن اتفقنا 1 2 3. شو؟ بعد؟ ايه. يا دخلت. okay على النص. ننزل 10 مرات، اجري ثابتين. معدي على الواقف. okay اجري ثابتين، خصر هيدي. اجري ثابتين، شفتوه اجري كيف؟ ظهري جالس من هون يمين وشمال. okay؟ بدك نحمل طابة؟ شو؟ بدك نحمل طابة؟ لا مش هلا. طيب يلا top. حنان شمال يمين، مش برم، شمال يمين. okay ايوه قدام. هي يلا. okay guys من هون up لفوق، ننزل down، ننزل. يا ثلاث مرات. واحد، 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3. okay كفوا، ركزوا دقيقة. 1 2 3 4. نسيم اعملها معي. كيف بدك تحفظها إذا واقف بعدك واقع من النوم عامل لي هيك؟ لا جربها، ما حفظتها؟ سيبهم لحظة. يلا. 1 2 3 4. yes. 1 2 3 4. يلا مروان. 7 6 5 4 3 2 1. okay طابة هون down، تخليها تدق بالارض and up، ظهر جالس. okay مش هيك، ظهرنا جالس، بنزل باجري برجع بطلع. That's it. 1 2 3 4 5. نسيم انزل، غير شي جاي مأخر. 6. أنا مأخر؟ جاي مأخر. 6 6. قلنا 8 ساعات 6. ايه اعملها 6. سيلينا. 7 7 8 ايه 9 10. okay هلا من هون عم نشد معدتنا. لا مش هيك. okay هيك عم تعمل لفوق، لفوق قد ما فيك، شد معدتك. طز. اقوى من فوق، من فوق. جو. ايه قدامك تجي، قدامك. طلع فيه من فوق. yes. كفي 10 كفي 8. هلا بتنزلوا push up، الطابة رح تكون بس تلمسوها بترجع بتطلع. okay؟ push up. okay. الطابة رح تكون بس دق بمعدتكم بترجعوا بتطلعوا. okay؟ حبيبتي اليوم خلص حس انا. يلا مروان يلا. انا حلوة وعارفة حالي. ايه مرة ثانية. شو؟ بطلع وبرجع بنزل؟ لا لا خليكي push up. شفتي هايدي؟ okay. هيدي شو هال push up؟ مين معلمك؟ okay هي دي push up. عيدها طيبي. مدي شوي جسمك. هيدي مش هيك، عم تعملي هيك انت. مدي جسمك. لو ركبك على الارض هيك، عم تنزلي، عم تطلعي. okay. تعجر كابد. تعجر كابد بعد لفوق. علي. انزلي انزلي بايديك، تعجري ايديك. okay. بس لحظة. هيك. انا عندي مشكلة في روعة sport معك. مش معقول. حملوا ايد وايد. روعة sport معك. حماس، energy، ما تشوف ال energy بتوزع. مش انا energy لحالها بتوزع. يلا مارسيلينو. 3 4 5 6 7 8. هذا عكس ال exercice اللي عملناه قبل شوي. طب شو؟ ما هذا بيريح اكثر شوي. ما فهمت. هال exercice هيدا تبع هي هيدا عكسه؟ لا. كيف عكسه؟ خضر عالي صدرواتي. شو قصدك بعكسه؟ يعني بيشتغل على اي عضلة هيدا؟ هيدا بيشتغل عندك كتاف بيشتغلون من هون شو؟ وعندك ال back بيشتغل وعندك ال chest بيشتغل. برافو حنان. قد ايه عم هي هيدي اخر exercice؟ والله شو شو؟ لا 50. 50؟ 3 وصلت عاملة 20. 7. بس الارض انا ضغط فيها يا زلمة. انا سمعت اول مرة كنا بندوس ندوس على بطنه. ليك خليك هيك. 50. 50. 50. 50. برافو حنان. 1002. عموري يا نسيم، عموري 3500. يلا. يعني ليش؟ ما كيف بتسنتر، كيف بتسنتر exercice على الساعة يا زلمة؟ مش معقول. مش معقول يا زلمة، كيف بتصير على الصدر.